قال لك les tremplés pistache يتباعوا 80,000 للحبه. اسمعوا لي هذاك تقرميش. Les tremplés تاع اليوم حبيت نقول لكم بلا moule وبلا جيلاتين وغير بال papier film. وزيد كالعادة وصفه اقتصادية وبطريقة سهله، خبوها في عينكم. القاعدة والحاجة الاولى، لازم لكم تجيبوا اي moule عندكم مخبينه في الدار سيليكون، نحطوا فيه la pâte à pistache. ولازم ديروا pâte à pistache تكون بنينه. استعملت هذه تاع طوبي، نخلوها تجبدنا في ال congélateur قسمه. نوجدوا الكريمة 21 دقيقة هكذاك. هنا عندي كاس crème liquide وعندي نص كاس poudre chantilly، استعملت هذه تاع راسيم بزاف هايله، ولازم تستعملوا النوعية اللي تكون مليحة باش تطلع لكم. Donc شفاو عليها واسمها راسيم. ودركا ضفت 250 غرام ماسكاربون، تقدروا تعوضوه بزوج علب تاع fromage régime هذاك ال carré. ودركا نروح نجيب 250 غرام chocolat blanc، الدور تاعها تشدنا هذوك les tremplés chocolat blanc باش ما يجوناش ذايبين، وزيد الحاجة المليحه تعطينا. وباش تجيني كريمة بنينه ضفت هنايا زوج مغارف la pâte à pistache تاعي تاع طوبي كيما شفتوا. ودوكا نروح نجيبوا هذاك ال moule silicone تاعي بعد ما بردت لي هذيك la pâte à pistache. هنا كيما شفتوا حطيت papier film، من بعد حطيت الكريمة بهذه الطريقه، ومن بعد les boudoirs، وزيد هنايا حطيت هذيك la pâte à pistache وشكلت الشكل تاع ال pistache كيما راكم تشوفوا. ديروا هذا الخط بيديكم باش تعطي لكم على شكل حبه pistache. هنايا خليتهم يجمدوا لي واحد ساعة هكذاك. من بعد واش درت؟ هنا جبت chocolat blanc ذوبتها، درت لها colorant spécial vert تاع الشوكولا، درت شوية احمر باش تعطينا زعما الشكل تاع ال pistache. اكلاسيت كيما شفتوا وتحصلت على هذه النتيجه. جربوهم والله راح يعجبوكم. الى الملتقى ان شاء الله، سلام.